وصلنا معاكم مشاهدينا لفقرتنا الطبية، والنهاردة هنتكلم عن موضوع بيسبب حيرة كبيرة في بيوتنا. ابني عنده اللحمية، أشيلها ولا لأ؟ ممكن تتعالج؟ طب أشيلها إمتى؟ نفس الموضوع بالنسبة لللوز طبعا. علشان كده احنا مشرفنا النهاردة الأستاذ الدكتور توفيق الخولي، أستاذ الأنف والأذن والحنجرة، كلية الطب جامعة الأزهر، وأستاذ ورئيس وحدة الأنف والأذن والحنجرة بمجموعة إيجي كلينيك، ودبلوم جراحات الليزر في الأنف والأذن والحنجرة، دبلوم التعليم الطبي والصحة الإلكترونية، أحد المشاركين في مشروع الدلائل الاسترشادية في الأنف والأذن والحنجرة وطب السمع والاتزان والتخاطب بجمهورية مصر العربية. أهلا وسهلا بك يا دكتور. أهلا بك يا أستاذة دعاء، وأهلا بحبايبي المشاهدين. أهلا وسهلا بحضرتك، منورنا. ممكن. موضوع بقى اللوز واللحمية الأول، يعني نشرح للمشاهدين هم إيه ومكانهم فين ومشكلتهم إيه وفايدتهم، برضو أكيد ليهم فايدة في الجسم. تمام، سؤال جميل أوي حضرتك. وأول حاجة الحقيقة اللوز دي عبارة عن كتلة من الغدد الليمفاوية، ودي بتكون إحدى والدايرز، حلقة والدايرز، ودي سبحان الله ربنا سبحانه وتعالى حاططها في ممر الهوائي الأكل، أكنه ممر شرفي. أي أكل إحنا ناكله أو هواء ناخده يبقى لابد إن هو يتاخد منه عينة عشان الجسم يقدر يقاوم لو في أشياء ضارة. فاللوز واللحمية بتلعب الدور ده. يعني هي مهمة جدا طبعا. حاضر. امتى بقى تسبب مشكلة أو نضطر إن احنا نستأصلهم؟ احنا بجمهورية مصر العربية وضعنا الدلائل والاسترشادات في مشروع قومي. حضرتك لو في التهابات متكررة، والالتهابات المتكررة دي قد تكون 7 مرات في سنة، أو 3 مرات في 5 سنين، أو 5 مرات في سنتين. ده اللي موجود بجمهورية مصر العربية. وأحيانا لو في عند شخير الطفل بيشخر أو بيجيله انسداد واختناق في الليل نعملهم. نادر جدا ما يكون طبعا في الكبار لو كان في حالات أورام. تمام حضرتك. أو دلوقتي الحقيقة دلوقتي طبعا وخصوصا ما بين السيدات الرائحة اللي مش طيبة بالفم الحقيقة بتنتج عن الالتهابات المزمنة في اللوزتين، تكون حصوات، تكون أكياس دموية. فوقتها حضرتك بنعمل نستأصل اللوزتين بمصر. ماشي. هل في مثلا تحاليل معينة بتتعمل؟ حضرتك التحاليل يعني المتبع اللي هي تحاليل العادية، اللي هي بنقول على صورة الدم الكاملة، زمن النصف والتجلط، سرعة الترسيب. ده الحقيقة ده يعني التحاليل دي روتينية لأي عملية احنا بنعملها في جمهورية مصر العربية. ثم حضرتك بقى في تحاليل خاصة بالمريض، لو هو مثلا عنده ضغط لا يبقى نعمل له حاجة معينة، لو عنده سكر نعمل له سكر، لو عنده كبد نطمئن على الكبد، لو في شكوى في الكلى نعمل تحاليل الكلى. فيبقى التحاليل المتبقية حسب حالة المريض نفسه. يعني التحليل الاولانيه اللي حضرتك قلتها سرعه الترسيب بالتالي ده هي روتينية اشهرهم، صح؟ عشان للجميع. نتاكد هل هي اثرت على الجسم بطريقه سلبيه ولا لا، صح؟ بالظبط كده. نمرة 1. نمرة 2، في انزيمات تقريبا لو عاليه. لو انزيمات الكبد حضرتك عالية يبقى في مشكلة في الكبد، لابد أن تعالج، ويتاخد بقى الطريق بتاع الكبد، يتعمل له سونار، يكون معاه دكتور الجهاز الهضمي يشوف ايه المشكلة عنده في الكبد. لو الأمر بسيط بيعالج وبنعدل نعمل عملية تانية بإذن الله. طيب انت عارف يا دكتور، برضو حضرتك بتقول مثلا بالنسبه هنا لمصر يعني سائد بين الامهات انه احسن ما نعملش عمليه اللوز للولاد، لان هي بتحميهم برضو بعد كده لما بيكبروا من ادوار ممكن تجيلهم او الأدوار كده. المتكررة. نعم. هو احنا حضرتك احنا قلنا في كرايتيريا ان احنا نعملهم. اولا تبقى هي التهابات مزمنه. التهابات مزمنه بعد الفحص الطبيب بيشوف حجم اللوزتين مختلف، بيشوف فيه الغدد الليمفاويه في الرقبه، بيشوف فيه ان هي اثرت على المفاصل، اثرت على القلب، اثرت على الاشياء دي. وتكرار الالتهابات لو الكرايتيريا دي موجوده حضرتك يبقى وجودها ضرر عن عدم وجودها. وهو يأتي هنا دور الطب. دور الطب ايه حضرتك؟ ان احنا كفه ما بين الضرر والنفع. فاذا عم النفع بنقول نعمل، لو عم الضرر يبقى ما نعملش. فهي عمايلها الحقيقه لو اتخذنا الحيطه واتخذنا فعلا اجراءاتنا المظبوطه لا بتفيد الطفل الحقيقه اكتر ما تضره. طب العمليه اللوز يعني زمان المعروفه ان هي بتتعمل كجراحه بالطريقه التقليديه الجراحيه. بنقول عليها اللي هي الدايسكشن ميثود. الحقيقه دلوقتي ربنا انعم علينا بالليزر، موجود في الليزر، وموجود عندنا جهاز اسمه الكوبليشن، وموجود عندنا التردد الحراري. الجراحات دي كلها بنقول عليها هوت سيرجري خلاف الجراحات التقليديه.
دي الحقيقه يعني افضل من الجراحات التقليديه، بما فيها طبعا درجه الحراره بتبقى قليله، وزمن زمن العمليه نفسه بيبقى طويل شويه، لكن بيبقى فيه امان. الحقيقه بتبقى الامور طيبه مع مع الجراحات المتقدمه، وخصوصا التردد الحراري، الليزر، الكوبليشن، وبيبقى ليها الحقيقه ليها انديكيشن، لانها طبعا بتبقى اعلى سعرا من الجراحات العامه. طيب يعني يا دكتور دلوقتي الجراحه الحديثه بالليزر دي بقت اسهل، يعني بالنسبه مثلا للمريض بقى نفسه، ايه الفرق؟ يعني حضرتك بتقول ان هو تكنولوجيا جديده وتكنيك احسن، طب احسن للمريض في ايه؟ احسن المريض فتره النقاهه بعد العمليه بتبقى قصيره، الالم بتاعها بيبقى قليل، بيعرف يزود نشاطه بسرعه، بيرجع لعمله بسرعه. طيب في بقى حاجه تانية، هل مرتبط موضوع اللحميه باللوز ولا دي عمليه ودي عمليه؟ لا، الغالب الحقيقه احنا لحد قبل سن البلوغ اللوز هي بنت عم اللحميه، فغالبا الاثنين بيبقوا متضخمين مع بعض. نادر جدا ما تبقى كل حاله سيبرت لوحدها، اللحميه لوحدها واللوز لوحدها. لكن احنا بيتم تقييم اللحميه بالاعراض وبالكشف الطبي وبالاشعاعات. لو وجد الحقيقه اكثر من 90% من حالات اللوز بنعمل معها اللحميه، وخصوصا وجدنا لقينا ان في علاقه وطيده جدا ما بين اللحميه وحجمها، او سواء تكرار التهاباتها بالارتشاح خلف الطبله وضعف السمع. فوجدنا احنا حقيقه لو شلنا اللحميه لوحدها بنلاقي الطفل بيخف من الارتشاح خلف الطبله. فالحقيقه يعني ايه، يعني حاجه طيبه جدا ان احنا لابد ان احنا نقيم اللحميه قبل ما نشيل اللوز. يعني ممكن وجع الودن عند الاولاد يكون ليه علاقه بموضوع اللحميه واللوز، وخصوصا تحت سن البلوغ. من اول 3 سنين لحد 12 سنه الغالب بيبقى فيه سبب في اللحميه. فلابد حتى لو احنا جينا نعالج الاذن الوسطى او نعالج ارتشاح خلف الطبله، لابد ان الطبيب ما يهملش اللحميه، يشوف دورها دور فعال جدا وقوي جدا. طب يا دكتور السن بقى المناسب لاجراء مثلا عمليه اللوز؟ هو الغالب المتعارف عليه اللي هو بعد 3 سنين الحقيقه. بعد 3 سنين مش صغيرين، يعني 3 سنين ده لسه صغنن هو احنا قلنا حضرتك اهم حاجه في مصر تكرار الالتهابات والاختناق اثناء النوم. لو الاختناق اثناء النوم وجد ان في بعض الاطفال اللي هي حجمها بنقول عليها كيسنج تونسل، حجمها كبير جدا، او جريد 5 برودنزينسكي، بيحصل اختناق فالطفل ممكن الطفل يتوفى، وذكرت ان حالات وفيات من اللوز. فعشان كده حضرتك احنا مش هنسيبها لحد ما تكبر او بالحجم ده. فوقتها لابد نعملها حتى لو ما فيش التهابات. يبقى احنا هو دلوقتي 2 بيلر اللي احنا بنشتغل عليه، يبقى اما تكرار الالتهابات يا اما الانسداد الاختناق اثناء النوم. ولحد بقى سن كام؟ يعني ممكن البدايه كده من 3 سنين لحد سن كام؟ الغالب يعني 15 20 سنه، لكن لحد الطب 15 دايما 20 سنه ولا دول كده يبقوا كبروا؟ لا مش كبار حضرتك، لكن كده الطب مش كبار، لكن الطب حضرتك عودنا ان ما فيش عندنا سوليد رول، لا الطب دايما في حاجات رياليتي. ذكر ان احنا في بعض الحالات 60 و65 سنه عملنا لها لحميه، عملنا لوز وطلعت لوز عاديه ما طلعتش اورام. فيبقى احنا عندنا في الطب لا لازم يكون في اكستريمز، يبقى لابد ان انا اهتم بشكوى المريض واكشف على المريض بطريقه طيبه ودقيقه. الامر اتضح ان هو يعمل اللوز او يعمل اللحميه وهيستفيد منها، وقتها ممكن نعملها. يعني معنى كلام حضرتك ان هي ملهاش سن؟ لا الحقيقه انا ما بحاولش ارتبط بسن، انا برتبط، انا بعالج مريض، انا مش بعالج سن الحقيقه. يعني احنا بنعالج مريض، فالمريض لو في احتياج للعمليه واي نوت نعمل، ناخد احتياطاتنا، ناخد تحاليلنا، نجهز المريض كويس للعمليات ونعمل العمليه. يعني حضرتك شايف ان من 3 سنين ل 20 سنه ده خلاص ده الطبيعي؟ ده الطبيعي اللي ما فيهوش اي اللي احنا كلام، متعارف عليه الحقيقه. متعارف ان احنا نعمله ما فيش اي مشكله. ولكن كمان بقى فوق السن ده لحد 60 سنه حتى ممكن نعملها، وخصوصا هنيجي بقى في الكبار ايه اللي بيحصل بقى في الكبار. في الكبار بقى طبعا امراض تانية. الامراض التانية بقى الشخير حضرتك، وحضرتك انت عارفه معظم بقى الشخير وحالات ياما حالات انفصلت بالنسبه لموضوع الشخير. فده الحقيقه ده يعني حل جميل جدا وبسيط. لو اللوز هي اللي عامله مسببه الشخير خلاص نعمل. عشان كده احنا اي لوز في سن كبير لابد ان احنا الكشف الطبي الدقيق والفحوصات الكويسه.
مع الاخذ بالاعتبار شكوى المريض ونمشي ورا الحاله، كتير جدا جدا بيتحسنوا موضوع الشخير بعمليه اللوز. وممكن نعمل مع اللوز تجميل كمان لسقف الفم. حديثا حاجه تسمى فارنجوبلاستي او لاترفارنجوبلاستي. الامور بتجيب نتائج هايله جدا جدا، وتبقى الموضوع سهل جدا وحافظنا على الاسره. ايوه. يعني حل كويس يعني. آه. لو حد راجل وبقى كبير، او يعني حتى ممكن ستات، صح؟ ممكن ست او ستات راجل يكون عندهم المشكله دي، يكون عندهم الشخير طبعا ده. وبنعمل العمليه في الفم ده، بتبقى طيبه جدا والحاله تختفي وتنام بطريقه سلسه وتبقى حالتها الطبيعيه رجعت تاني والاسريه حافظنا عليها. طب يا دكتور، ازاي نحافظ بقى على اولادنا مع دخول بقى فصل الشتاء على موضوع اللوز ده؟ اول حاجه حضرتك، احنا دايما في الاطفال، انا كنت الحقيقه يعني الاطفال دي يعني دي فلذات اكبادنا، وده الزهور وبراعم الصغيره لابد نحافظ عليه. نحافظ عليها ان احنا طبعا حضرتك الغسل الايد قبل الاكل وبعد الاكل ده مهمه جدا. بعد الحمام مهم جدا. التغذيه الصحيه المناسبه، وخصوصا وجبه الفطار اللي معظم الاطفال الحقيقه في مصر ما بياكلوهاش، لا دي مهمه جدا جدا. لابد ان احنا ناكل كويس. ياخد سندوتشاته معاه، تقيه من البرد. اللبس اللي هو المناسب للاطفال عشان ما يجيلوش نوبات برد. في حد من الاطفال عنده نوبات برد يحاول يبتعد عنه. واهم حاجه الحقيقه التغذيه الطيبه. وقت الطفل حضرتك ما يشتكي، مجرد ما يشتكي ناخده للطبيب المختص ويتم الكشف عليه ويتم اخذ العلاج المناسب. طبعا دكتور توفيق، حضرتك من الاساتذه الموجودين في مجموعه ايجي كلينيك، ان شاء الله انتوا تبقوا على طول معانا في البرنامج نستفيد من خبراتكم. الحقيقه مجموعه ايجي كلينيك بتضم نخبه طيبه من اساتذه الجامعات المصريه ومختلف الجامعات، جامعه الازهر، جامعه القصر العيني، عين شمس، اسكندريه. الحقيقه كلنا اساتذه جايين نخدم المريض خدمه متميزه بعد اجراء الفحوصات المناسبه لحاله المريض. فباذن الله تعالى تكون صرح وانطلاق في مرحله الطب. ده احنا مش كده وبس، احنا احلامنا كمان ان احنا هنعمل كونكشن مع المستشفيات خارج القطر العربي، وباذن الله تعالى نكون موفقين ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يوفقك يا رب. ونورتنا يا دكتور، شكرا لحضرتك. شكرا يا استاذ دعاء، وان شاء الله يبقى في بينا سلسله من تعليميه من الانف والاذن وسلسله تشويقيه باذن الله تعالى. باذن الله. نراكم على خير حبايبي الاعزاء. شكرا يا دكتور لحضرتك، نورتنا، وشكرا لكل مشاهدينا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.